إصدار شهادات 20% بعد قرار البنك المركزي الأخير وأعلى عائد بالبنوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم أهم متابعين في القناة. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. واللي شايف ان استفاد معايا في القناة فضلا وليس أمرا ينزل دلوقتي ويفعل الجرس عشان يجيله إشعار بكل فيديوهاتنا الجديدة. واللي لسه ما اشتركش معايا في القناة ينزل ويشترك، لأن فيديوهاتنا كلها عن البنوك وأسعار الفايدة، أخبارنا كلها جديدة، معلوماتنا موثوق فيها ودايما صحيحة وسابقة الأحداث. اعمل لايك للفيديو عشان تدعمني وعشان يوصل للكل. وتعالوا معانا نشوف الخبر بتاع النهاردة. بسبب الأسئلة الكتير اللي سألتوها لي في الفيديو السابق، أنا عملت الفيديو ده للرد على كل الأسئلة، وهي موعد إصدار شهادات 20%، وإيه هي أعلى فايدة موجودة حاليا بالسوق والأعلى من شهادات البنك الأهلي وبنك مصر، خصوصا بعد أن تم رفع أسعار الفايدة بالبنك الأهلي وبنك مصر ورفع أسعار الفايدة على شهادات 14%، حيث وصلت الفايدة إلى 16% شهريا، وشهادات الربع سنوية وصلت ل16.25%، وشهادات النصف سنوية وصلت إلى 16.5%. كما تم رفع أسعار الفايدة على الشهادات السنوية ل17.25% سنويا، وكل هذه الشهادات لمدة 3 سنوات. ولكن هناك شهادات أعلى في بنوك أخرى بدأت بمنافسة فعلا البنك الأهلي وبنك مصر وإصدار شهادات جديدة بفايدة مرتفعة، وذلك في بنك نصر الاجتماعي الذي أصدر شهادة رد الجميل لأجال 3 سنوات، حيث أصبحت عائد الشهادة 17.5% سنويا بدلا من 15.25% سنويا. بالمقابل هناك في البنك الأهلي وبنك مصر الفايدة السنوية 17.25%. كما تم رفع أسعار الفايدة على العائد الشهري في شهادة رد الجميل ليصبح 16.25%. في المقابل البنك الأهلي وبنك مصر الفايدة الشهرية 16%. وهنا يعتبر بنك نصر الاجتماعي الأعلى في الفايدة عن البنك الأهلي وبنك مصر. أما بخصوص طرح شهادات 20% فإنه حتى الآن لم يتم إصدارها، مع إعلان البنك المركزي بارتفاع نسبة التضخم حيث وصلت إلى 19%. طب هنا في سؤال، هل هيتم طرح شهادات 20% ولا لأ؟ القرار هنا بيكون للبنك المركزي المصري فقط، ولا أحد يعلم هل هيتم طرحها أم لا حتى الآن، لأن البنك المركزي بيلجأ إلى طرح مثل هذه الشهادات في وقت ارتفاع نسبة التضخم بنسبة كبيرة، ويريد سحب السيولة النقدية من السوق لكبح جماح التضخم. فتابع معانا كل جديد أول بأول. عند إصدار أي شهادة جديدة هنكون أول الناس اللي هتنزلها لكم بإذن الله. فما تنساش اللايك للفيديو والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد عن أخبار البنوك. انتظرونا، إلى اللقاء.